أن تعتبر علاقة الحب كأساسية مهمة إلى حد ما، ثانوية تافهة، مهمة إلى حد ما يعني. نقول مهمة إلى حد ما. مهمة. أعتقد مهمة إلى حد ما، مش حنكون أساسية. نقول أساسية مهمة، مرات في شخص آخر يقول تافهة، لكن أنا نقول أساسية يعني مهمة لأن في حاجة في الحياة، يعني حياة شخصية بين عائلتك بين أصحابك، هذا كله حب يعني. مش شرط هذه كعلاقة حب يعني بين اثنين. بالنسبة لي أنا مهمة إلى حد ما. ثانوية، يعني إنه مش كل حاجة، مش محور الحياة. حتى أنا أشوف فيها حاجة ثانوية. طبعا مهمة إلى حد ما، يعني ما أعتقدش إنها حتكون مهمة ولا أساسية، لكن نوعا ما إذا كانت بشكل صحيح حتى هي حتكون مهمة. تافهة كل شيء تافه. مهمة إلى حد ما. مهمة إلى حد ما. الوفاء في العلاقة الزوجية قديم متجاوز، أساسي حسب الأحوال، شيء أساسي أو شيء أساسي. حاجة أكيد أساسية. أعتقد أنه هو شيء أساسي. الوفاء في العلاقة الزوجية أعتقد شيء أساسي ومهم أكيد. طبعا لو ما فيش وفاء حيكون علاقة زوجية فاشلة أكيد يعني. أنا أشوف فيه أساسي كنكرة ما تستمرش بدل العلاقة الزوجية. أساسي أكيد يعني. لو يوجد شيء آخر ممكن مش متوافق بين الطرفين، الزوج مش معطي حق زوجته وزوجته مش معطي حق زوجها، يعني هذا موضوع ما يقدرش يوافق بيناتهم. صح. بالنسبة لي أنا شيء مستحيل. هو أساسي. أساسي. حتى أنا أشوف فيه شيء أساسي يعني. شيء مهم، شيء ضروري، شيء أساسي. يعني الوفاء في العلاقة الزوجية لازم يكون هي الأساس قبل أي حاجة أخرى. لازم نعتبر الوفاء باش تنجح العلاقة الزوجية يكون موجود فيها بالدرجة الأولى. أساسي. أساسي يعني شيء أساسي. علاقة زوجية بدون وفاء بدون قيمة. هو أساسي، شيء أساسي. أساسي. شخص في علاقة زوجية ومع ذلك يغازل شخصا آخر، لا يزعجني ذلك، يزعجني ذلك. يزعجني ذلك أكيد يعني. تزعجني بكر أخاف. أكيد يزعجني ذلك. لا يزعجني ذلك وبشدة أكيد يعني. طبعا أكيد يزعجني ذلك، لأن مش مقدر ومحترم الشخص اللي عايش في حياته يعني. يمكن صح. إلى حد ما لا يزعجني ذلك. يزعجني. يزعجني جدا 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 جدا. هارا. أكيد يزعجني ذلك. يعني لو نحن بنعتبره العلاقة الزوجية علاقة وفاء أو علاقة مقدسة، فأكيد الشخص لازم ما يحاولش حتى محاولة إنه يغازل أو يفكر في الغزل شخص آخر غير زوجته. لا يعجبني. شيء يزعج ذلك، يعني هذه حاجة تعتبر حياة زوجية فاشلة. يزعجني ذلك. يزعجني كثيرا. هل يمكنك أن تكون سعيدا بدون حب؟ نعم لا. نعم ممكن تكون أنت سعيد. لا. أعتقد لا، هي الحب شيء أساسي. لا طبعا ما أعتقدش أنه يكون إنسان سعيد وهو ما يحبش حد يعني. أكيد لا. نعم. سعيد جدا أخر. نعم. مفهوم الحب بالنسبة لي أنا مش معناه لازم علاقة بشخص آخر، لأن الحب موجود يعني في العائلة. بين الحب هو شيء نقدر نعيشوه، لكن مش ضروري بشيء بعلاقة أو بالارتباط. نعم مش شرط. طبعا لا. ما هو مفهوم الزواج في نظرك؟ السعادة، الالتزام، اللذة، طمأنينة، ألم. الالتزام ممكن أهم شيء في الزواج، يعني مفهوم يعني الزواج. السعادة. السعادة. والله هو مزيج ما بين السعادة والالتزام يعني.
تقريبا هيك يعني. سعادة والتزام ولذة وطمأنينة كلن صح. كلن صح. إلى حد ما هو الالتزام. التزام. يس التزام. حتى أنا الالتزام. الزواج هو شيء هو التزام، وهي سعادة، هي اطمئنينة، هو استقرار، مجموعة معاني يعني مش معنى واحد بس. فالزواج هو كيف ما أنا قلت ما شيء اختيار واحد، هو مجموعة معاني بالنسبة لي. فالزواج التزام، سعادة، اطمئنينة، استقرار، خاصة لو كان زواج ناجح. السعادة. الالتزام والاستقرار، هذا مفهوم الجواز. السعادة والطمأنينة شيء أساسي. هل سبق لك أن تعيش عدة علاقات حب في نفس الوقت؟ خليطها. لا. لا طبعا. لا. أكيد لا طبعا يعني. كنا نحكوا على الوفاء قبلها شوي. لا هذه ما صارت ليش بكل ما صراحة هو قلب واحد يعني. أكيد لا. لا أبدا. أبدا. أنا مش حيقد حب بعدين يعني. أكيد لا. يعني بالنسبة للشخص اللي يعيش أكثر علاقة في وقت واحد حيكون إنسان أكيد مش طبيعي. والله يعني كيف يعني شيء لا يعني كيف واحد بيعيش وقلب ولا لا. لا. الحياة الزوجية بدون حب هي عشت ذلك سابقا، ممكن لا يمكن أن نتصور ذلك. لا يمكن أن نتصور ذلك يعني. معلش نتزوج كم نحبش. لا يمكن أن أتصور ذلك. لا يمكن أن أتصور ذلك. هي لا يمكن أن أتصور ذلك. أعتقدش يعني أنا الحب أساسي بالنسبة لي بالحياة الزوجية. ممكن ولا يمكن أن أتصور ذلك. تعرف مش تعرف حسب الإنسان يعني. ما في اللي يقدر إنه شخصيتين متفاهمات مش متفاهمات. لأن نحن في أغلبية الزواج تقليدي يعني الإنسان يتعايش، في اللي يكملوا مع بعضهم من نهاية عمره وفي اللي ما يقدرش يكمل يوصلوا نص طريق خلاص. بالنسبة لي أنا عشت ذلك سابقا. مش ممكن أتصور. أكيد ما تقدرش تصوري علاقة زوجية بدون حب. لأن زي ما قلت في التزام، في حاجات أخرى مش حتقدر تديريها without love. لا يمكن أن أتصور ذلك. يعني الحياة الزوجية لو ما كانش فيها حب أكيد الأفضل إنها ما أعتقدش حنسميها حياة. حياة زوجية بدون حب هي حياة فاشلة يعني كأي حياة شخص تاني. ما اقدرش نصورها، ما ليهاش قيمة. أنا جواز ما ليش قيمة بدون. لا يمكن أن أتصور ذلك. أظن أن تطبيقات كالتندر وغيرها جد مزعجة. لا طبعا. لا بس في لا يعني شيء عادي. تواصل اجتماعي بصفة عامة يعني كلها سوشيال ميديا عادية. بالنسبة لي لا. لا. حتى أنا لا. هي أصبحت وسيلة تواصل بين الناس. نعم، يكفينا التواصل عبر الفيسبوك والإنستغرام.